بالنسبة للحراك الشبابي شلون بدأ؟ بدأ الحراك الشبابي ليس بأجندة قطرية كما يزعمون، وليس بتحركات من أي تيار سياسي. احنا مجموعة من الشباب، فينا ذو التفكير الليبرالي أو المدني، وفينا من التفكير الإسلامي أو الديني، وفينا من التفكير الشعبي. جمعنا شغلتين. الشغلة الأولى ما حدث في صليبيخات 8/12/2010 كانت نقطة مفصلية، هي النقطة اللي أجمع الشباب عليها. مش الحادثة إهانة أي مواطن، لا، الكرامة. مسألة الكرامة بالنسبة للشباب والحراك الشبابي مسألة ما فيها جدال ولا يمكن التنازل عنها. إما أن نعيش بكرامة أو نموت، إما كرامة أو نموت. ما عندنا أي مشكلة في الموت، لكن نموت شجعان، نحافظ على كرامتنا. الإنسان الله أكرمه بالعقل، والعقل يعلمك شيء واحد: من غير كرامتك أنت ما تسوى. فاللي حركنا وحرك الشباب هي الكرامة. أما مسألة إخوان مسلمين، الشعبي، المنبر، تحالف، قطر، سعودية، إيران، هذا كلام كله غير صحيح. هي مسألة واحدة، الكرامة. النقطة الثانية اللي جعلت الشباب يتحركون بالشارع: الخطر الإقليمي على الكويت. في الستينات والسبعينات والخمسينيات والأربعينيات طوال تاريخ الكويت كانت صعب على أي دولة أن تخترق المحيط الداخلي للكويتيين، لكن للأسف بغباء البعض ملك البعض من الأسرة الحاكمة، وغباء البعض من التجار، وغباء البعض من النواب، استطاعت دول أن تتحكم في القرار الكويتي، تتحكم بما يدور داخل الشأن الكويتي. السببين هذول هم اللي خلوا الحراك الشبابي يبدأ وينطلق. يقولون ممكن يرجعونها للربيع العربي، إنه أعطانا دفعة أمامية خلانا أقوى. الكلام هذا غير صحيح، لأن بداية الحراك الشبابي في العالم كله كينيا، مصر، أمريكا في انتخابات الرئاسة أوباما، وانتقل للكويت في مسألة الداو كيميكال، في انتخابات الداو كيميكال 2008. وراها 2009 انتخابات 2009 كان وصول امرأة وعدم وصولها، إلى أن وصلنا إلى حادثة صليبيخات. حادثة صليبيخات يمكن ذكرتنا بالغزو، نفس اللي شفناه بالغزو بالضبط شفناه بصليبيخات. يمكن البعض يقول إني أبالغ، ممكن، بس لو شاف المنظر وكان موجود راح يعرف إني ما أبالغ، قاعد أهون المسألة. ما تلاها من أحداث كلها بسبب واحد. عندنا مشكلة هني، وهي مشكلة أساسية، مشكلة تعامل الحكومة مع الشعب. طالما الحكومة لا تثق في الشعب لا يمكن يصير في علاقة ود. احنا كلنا نحب الحكومة، كلنا نحب الأسرة، كلنا نحب السلطة، بس مو معقول الحكومة تكرهنا، مو معقول الحكومة ما تبينا. هم 7 عوائل مع أسرة الحكم، عندهم 3 فئات في المجتمع: عندهم الحضر الفقارة، وعندهم القبائل، وعندهم الشيعة. قام الصبح رئيس الوزراء مزاجه اليوم مع القبائل، يلا طلعوا لي من القبائل اللي يسب الشيعة. اليوم الثاني لا، زعلت من القبائل، قوم سبوا لي القبائل. اليوم الثالث سبوا لي الحضر. ما في دولة تمشي كذي. هذه سياسة مستعمر، مو سياسة حاكم. احنا دولة في عقد بين حاكم ومحكوم، الحاكم عليه التزامات والمحكوم عليه التزامات.
الرابط الوحيد في العلاقة بين الحاكم والمحكوم شيء واحد: الكرامة. بالنسبة لي أنا أشوف أن الكرامة تأتي من خلال الدستور. الدستور متضمن الشريعة الإسلامية، فما عندنا مشكلة، وإحنا دولة إسلامية وإحنا مسلمين. الكرامة بالنسبة لي أنا دائما أركز على الكرامة، لأن اللي شفته في صليبيخات، في تيماء، في الإرادة، في كل مكان كان متعلق في الكرامة. كانوا يحاولون يهينوننا بأي طريقة كانت، لكن فعل واحد البعض يسميه جريمة، البعض يسميه تحرير، البعض يسميه دخول، البعض يسميه اقتحام. دخولنا لمجلس الأمة بهالطريقة هذه استردينا كرامتنا. البعض يقول جريمة، أنا أقول لك أنا أفتخر أني أحد هالمجرمين وما عندي مشكلة لو أعدم، بس خذيت حقي. سنة أو سنتين أو 3 كانت السلطة تحاول إهانة الشعب من خلال بعض السفهاء اللي قاعد يرسلونهم، لكن سبحان الله انقلب السحر على الساحر. الحين السفيه اللي كانوا يطلعونه ممكن يصير عضو مجلس أمة، وأتمنى أنه يصير عضو مجلس أمة، لأن هذه أكبر إهانة للأسرة الحاكمة، أن من سوف يسلم على رئيس الوزراء والحكومة المحكمة الدستورية قالت عنه هذا ما يملك شرف، فكيف يحظى بشرف تمثيل الأمة؟ لا تزعلون، لا حد يزعل إذا نجح السفيه، خلوا ينجح. نبي الأسرة الحاكمة تذوق. الأسرة الحاكمة هي من أخرجته، خلافات الأسرة هي من أخرجت الجويهل، وخلافات الأسرة هي من أخرجت نبيل الفضل، وهي من أخرجت سكو. أستغرب من شغلة واحدة، دائما يقولون لنا لا تسوي الجريمة هذه، المزدوجين والمزدوجين والمزدوجين والمزدوجين. بالله عليكم عمركم شفتوا مزدوج بين أستاذ جابر وما كمله؟ عمركم شفتوا مزدوج باقي الملاعب؟ عمركم شفتوا مزدوج سبب تعطيل محطة مشرف؟ ترى حاميها حراميها كاش. المزدوجين ضررهم ياخذ راتب 200 دينار 300 400 ألف، ما منه ضرر. لكن أرد وأقول الكرامة، لو يقولون مزدوجين مقتحمين مجانين قالوا عنا كل شيء، لكن في شيء واحد ما يقدرون يقولونه، ما يقدرون يقولون لنا ان احنا تبع، احنا روس. عندنا استعداد، دخلنا المجلس مرة وراح ندخله مرة ثانية وثالثة ورابعة وخامسة، طول ما في امتهان للكرامة بنحرر المجلس. وهالمرة راح نوصل 20 معارض بإذن الله، المرة الجاية 25 واللي وراها 30 نوصل. وهذا راعي طويلة، ما عندنا شيء، ما في حياة بدون كرامة. والله لو تصير الرواتب ملايين ما في كرامة ما تسوى. كرامة وعيش فقير ما عندي مشكلة، لكن أحس أن عندي كرامة. أنا الله خلقني إنسان، ما خلقني بهيمة عشان يقودوننا مثل ما يبون، مرة كذي ومرة كذي، مرة أنتم مزدوجين ومو زينين، ومرة يدورون قرابتنا ونسابتنا. حدد موقفك، اما كذي ولا كذي. الكرامة هي الأساس. في سوء فهم في مسألة الحكومة الشعبية. أولا دستوريا ما في شيء، ولا حتى في المذكرة التفسيرية ولا في أي قانون موجود في الكويت يلزم سمو الأمير بأن يختار رئيس الوزراء من الأسرة الحاكمة فقط. هذه النقطة الأولى لازم نتفق عليها. مسألة اختيار رئيس الوزراء تأتي بعد المشاورات التقليدية. المشاورات التقليدية تكون مع الكتل النيابية، في الأساس هي الأحزاب. الكتل النيابية تمثل أحزاب، فالخطوة الأولى كتل نيابية، إما إسلاميين أو ليبراليين أو محافظين أو مدنيين. الخطوة الثانية مشاورات تقليدية، ثم اختيار رئيس الوزراء.
إذا مسألة تخوف من الحكومة المنتخبة هذا أمر خاطئ، لأن الأصل في الدستور والحكومة أن تكون غالبية من المنتخبين حتى تكون الحكومة شعبية وتمثل الشعب فقط، لأن السلطة التشريعية هي سلطة الشعب. الشعب شريك بالحكم عن طريق مجلس الأمة، ومجلس الأمة هو من مفترض كأي دولة محترمة الحكومة تشكل من الأغلبية ويكون المعارضة من الأقلية، فتأتي الحكومة وتنفذ البرنامج اللي موجود عندها أو التصور اللي موجود. في الكويت مو موجود أصلا حكومة، مو موجود تصور، مو موجود رؤية، مو موجودة برنامج. فلذلك احنا نشوف ان آخر حل انه يكون حكومة شعبية أو حكومة منتخبة. الحكومة المنتخبة أي من أعضاء مجلس. ترى اللي صار لما تقول تنوع في الإسلامي والليبرالي والشعبي والمنبري نفس اللي صار بالغزو بالضبط. ما تفرقنا، ما كنا نشوف بعض ليبراليين وإسلاميين وبدو وحضر وسنة وشيعة، توحدنا. فما حدث في سنة 2011 أو في مرحلة ناصر المحمد مو أقل من الغزو بشيء، بس هذاك غزو خارجي وهذا غزو داخلي عن طريق الرشاوي والفساد. لذلك لما اجتمعنا ما كان في خليط، بالعكس كانت تشكيلة حلوة، تعددت آرائنا، تعددت طرقنا، لكن اتفقنا على هدف واحد وهو دحر المعتدي والراشي والمرتشي. أعتقد أن من المعيب أن تبون كوادر وما تبون كرامة. يعني لو يعطوني مليون وكل يوم نهان طز في المليون، خلونا بكرامتنا، احترمونا نحترم. هي رسالة واضحة أطلقها إمام الدعوة الثالثة دكتور عبيد الوسمي: احترمونا نحترمكم، ما تحترمونا لا حد يعتقد أن بندنق رؤوسنا، لا نرفعها. الله خلقنا رؤوس مو أذناب، فاللي نبيه كرامة مو أكثر من الكرامة. السؤال هذا أنا حاولت إني بس أصر على راعية إن أنا أسأله. أنتم قدمتم عمل يقول ما حد ينكره، لكن إنه يعني عبد الله مجعد ترشح في الأولى، وين يعني وإذا قال عبد الله ترى أنا والله هدفي منع الطائفية وغيره وغيره، فيصل يحيى في الثالثة، وكان هناك راح تنزل بعض الأسماء، يعني ما يمديكم طلعتم من قضية إلى مرشحين لمجلس الأمة. هل هو والله وسيلة لهدف؟ أنا بالنسبة لي أنا بخلاف أني أبي أكسر الطائفية والقبلية وكل هذا، في سبب رئيسي مهم، أني بغث السلطة، أنزل لهم بالأولى. هم نزلوا مرشحين أذناب في الثالثة والرابعة والثانية والخامسة، رحت لهم أنا بالأولى. فالمسألة بسيطة، لا نعطي الأمور أكبر من حجمها. لو نبي نستغل أنزل في الرابعة وحسابات فخوذ وما فخوذ، وبالفرعي بنجح، يمكن بالعام بجيب 8000 7000، رقم طيب المرة الجاية أنجح فيه. بس المسألة مش مسألة نجاح، مسألة خلق وكسر حاجز الخوف. قبل سنة كنا نخاف نقول لأي شيخ من ذرية، مو ذرية مبارك، أي شيخ كنا نخاف نقول رأينا قبل سنتين. الحين نقول رأينا، مشكلة ما أقدر أقول القرآن، نقدر نقول رأينا لرئيس الوزراء ونحط أصابعنا بعيونه، ناخذ حقنا. احنا شعب ما راح يقبل إهانة، ما راح يقبل سحل، ما راح يقبل ضرب، ولا نبي كوادر، نبي كرامة. الظاهر الجماعة مو ناويين